سمعت جديد راي ديزاد حاجة top. با سمعك ولا ما سمعكش؟ با الراي هذا ماشي هو الراي هذا جديد. سمعني طرف نسمع سمع با. هذا شيخ ماميدو، با شيخ ماميدو. شنو غادي خراب تنسبلوا ال génération الخامجه، يعني في الصغر ما كناش génération هذيك. يا لطيف، نوض نوض من نوض خامج واه dégueulasse. واه شوف تزيد تحكم الميكرو نفزدك دماغك و déjà ديك نقط la connexion ما تزيدش خلاص connecté خلاص. السلام عليكم، انتم الشياب تاع بكري، نتوما قدام خلاص génération تاعكم قديمة بزاف.